بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، عليه أفضل صلاة وأزكى تسليم. اللهم ارحم أبي واغفر له، وارحم أمي واغفر لها، وقل رب اغفر لهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم. بسم الله نبداو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. نرحب بالمشاهدين الأعزاء الطيبين الأوفياء في هذا اللقاء الجديد اللي إن شاء الله يكون يطلع عليكم وانتم في صحة وفي عافية. البنات، نطلب منكم يعني تبداو ديروا ال j'aime والاشتراك باش نبداو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم بالروتينات اليومية اللي تكون يعني في كل البيوت الجزائرية. نبداو الصباح تاعنا بالفطور تاع القهوة، كاين اللي يحب يشرب الحليب وكاين اللي يشرب القهوة. هذه هنايا البنات الصوف، يعني كنت يعني فتحت المخاد وقلت عليه ما نغسلش الصوف تاعهم ونقيها ونعاود نحشيها هكذا حنايا نديرو. وكاين اللي يشري اللاوات وكاين اللي يدير الصوف، يعني كل واحد واش يدير. انا كانت عندي الصوف ما حبيتش نرميها، مازلت محافظة عليها. وهذا هنايا كيما على بالكم الدوزان تاع الولاد لميتو كامل هنا في الكارطون. كيما على بالكم عندي مناسبة تاع الفرح في داري، والحمد لله ربي يفرحكم كاملين يا حبابي ان شاء الله، وربي يجعل ايامنا كلها فرح وصحة وسلامة. نترحموا على جميع الموتى وموتى المسلمين، وندعي ربي ان شاء الله يفرج على الأمة الإسلامية كامل كامل. ربي ان شاء الله يعطينا الصحة ويطرح لنا البركة. يا خواتاتي، وهنايا كنت جمعت جميع الادوات تاع الاطفال تاعي هكذا باش كي تلحق موعد الدراسة يلقاو الحويجات تاعهم كامل مجموعين هنا، اللي يحتاج حاجة واللي يسحقها نجبدها له باذن الله. هذه هنايا كنت كملت وكان عندي يعني ménage، غسلت هذو البساطات اللي نرقدو فوقهم، على بالكم السخانه والولاد يرقدوا الصباح والعشيه، درتهم هكا نشرتهم. وكنت غسلت كذلك هذا ال bâche يا البنات، ونشرت القش تاعي والحمد لله. قولوا لي نتوما واش راكم وش حالكم، طمنوني عليكم يا خواتاتي. والله يا خواتاتي غير توحشتكم. هذه الايامات راني مشغولة عليها، راني بنش قاعدة نهبط في الفيديوهات. هذه البنات هنايا كانت عندي مناسبة تاع اختي، كانت دارت العشاء لبنتها وكانت دعاتنا، وما كان علينا غير نلبي الدعوة تاعها. كما على بالكم لازم الانسان يوقف مع بعضاه ويفرح بعضاه وما نخليوش بعضانا وحدنا، وهذه هي الدنيا وهذا هو. هنا كنت ندير في التحضيرات، هنا اختكم هاي مشات، هاني هنايا لابسه الحجاب تاعي ومشيت للحفله تاع اختي. وهنا غير لحقت قلت نصور مع خواتاتي كما تعرفوني وموالفين بيا، نشارك معاكم كل حاجة، واللي كان عجبتكم حاجة ولا ما لاحظتوا يعني حاجة تكتبوا لي في التعليقات. هذا واش كانوا حضروا، كانوا داروا هذه البقلاوه التركية. شو نقول لكم يا البنات، بنتها بنه، كانت يعني تعاونت ما بين خواتاتي وداروا هنايا. كي لحقنا كنت لبست انا يعني هذا الروبه تاع الساتان وشاركت معاكم فرحتي. هنا راني قاعدة الله الله حاطه رجل على رجل وقاعدة شيخه. وش نقول لكم يا خواتاتي، واحد الاجواء رائعة رائعة مع اللمة تاع الاخوات و la famille تاع بيت شيخ اختي، الله يبارك عليهم الناس، ربي يبارك بالطبع والشان، فرحوا بينا واستقبلونا والحمد لله. وفاتت امسية هايلة، مع اني البنات يعني ما رحتش بكري، لكن مع ذلك والله يعني فرحوا بينا واستقبلونا والحمد لله. كانوا حضروا هذو الجزيريات وحطوا هذا ثاني الكيك، وهذا ثاني تاع الختانة تاع الطفل ثاني كانوا حضروه. وهذه القهوة الله الله كانت هنايا اختي تصب لي في القهوة، وفرحنا وتجمعنا والحمد لله، وفات امسية هايلة. ربي ان شاء الله يجمعنا كامل ويفرحنا. كانوا حطوا في العشاء كذلك هذا الشربة تاع الفريك، وحطوا السلاطة والحميص، وداروا هذا سموه لي يا ربي، وداروا هذا السلاطة وهذه الكبدة مشوية والبوراك، وش نقول لكم والله الخيورات. وداروا كذلك في الأخير الشخشوخة مع الدجاج، وهذه المشروبات كما راكم تشوفوا. ربي ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معايا، ما تبخلوش عليا بالجام والاشتراك، وانتظروني في الفيديوهات القادمة، وطلعوا لي الفيديو اخواتاتي، راني نعول عليكم باذن الله. ما بقى لي غير نقول لكم مع السلامة، وتهلاو لي في رواحكم بزاف بزاف، ونشكركم يا حبابي، ومع السلامة.